عصبي وما بضطر، حضرنا بقلبي السر وسجلنا كل شي مشيها. بيطلع الساعة. 3:15. عفوا؟ 3:15. عم تحكي معي؟ ما سألتني عن الساعة؟ عم شوفها على الموبايل. Sorry. زعج شوي. حلو إيه؟ عفوا؟ مبروك. تليفونك؟ عفوا؟ تليفونك. منزل اعلان مجلة. مبروك. عم يجيني اتصالات كثير. لا إلك الاعلان؟ إلك بخصك؟ لشغل. انت حاطط اعلان شغل؟ ولا بدك تشتغل؟ لا لا. شو؟ مين بده يشتغل؟ انت حاطط اعلان شغل ولا بدك انا بدي اشتغل؟ انا بدي اشتغل؟ مين حضرتك ليه؟ انا عم بشتغل. ما هو هيك الأصل. لا، حاطط اعلان طالب عمال على بطال. صحتك، حلمك صار حقيقة. يا سلام. استاذ، التليفون عم دق، بلكي اجاك حدا من العمال. بلكي شي عامل عم دق. حاطط اعلان. مبين عليك زلمة مهم. عفوا؟ مبين عليك زلمة مهم. شان؟ تليفونات وعمال وعمال. انا شو مبسوط فيك يعني. عفوا ما سمعت. كل المطارح هلا هونيك جاي تقعد حدي؟ ما سمعت. وحياة الله تطفي لها هذا. هلا بس ما عاد يلي بيملوا. ايه رد رد. رد يا زلمة. وحياة الله ما بصير هيك، كثير رايق، وحياة الله كثير رايق، ناطر عالم انا بطوش. بعد عني يا زلمة، بحياة الله بعد عني. بمزح معك. خلص رح شو عم بمزح معك؟ ما تمزحش. ناطر عالم انا يا زلمة، ما تقليش كاميرا خفية كاميرا شو بدي فوق؟ لك ليك الكاميرا خفية، شوفها. ويني؟ حل عني يا زلمة، تعال نزل ايدك عني. شوفها بس، شوفها. مو المعروف. انت ما تواخذنا، ما تواخذنا، زعلناك. كل شي ماشيها بنمشي وبدنا مسحة. انت اللي بعتك ابو احمد مشان الشغل؟ شغله شيء انت سكرتيره قبل؟ ايه شغله. وين؟ معمل بسكوت. متبلشي من هلا من يوم، وانا على كل حال هلا انا واصل مشوار شيء ساعة او ساعة ونص ساعة هيك، وبدي هلا هيك تحطي لي ذوقك بهال شو اسمه هالمكتب، ما في انسان بفوت لهالمكتب بغيابي. ولا انسان، ها لو حتى لمين من اجى بيقول لك اخوه خاله امه مدي، ما في حدا بفوت لهون. يلا يعطيكي العافية. الله يعافيك. لا مش انا، لا. على قد مو طيبين، تصدق ما قاومت المخللات. هيك التيسير معنا؟ تيسير وينه؟ وين التيسير؟ وين التيسير؟ مين ابو تيسير؟ صاحب المكتب. صاحب المكتب. شو بدنا منه؟ زهقنا من نطلع عنده. إيه اذا ممكن تطلعوا لبرا، دقيتوا الباب قبل ما تفوتوا، مو عيب عليكم؟ اطلع دق الباب. اذا ممكن اطلع لبرا، اطلع لبرا. لك شو هذا؟ ما بصير تفوت هيك بدون اذن، عيب عليك، اطلع لبرا نشوف. لناكو. مين انتو؟ عفوا؟ نحن رفقات التيسير، ما بتعرف نحن. اطلعوا لبرا، اطلعوا لبرا نشوف. لا لا اطلعوا لبرا. لحظة لحظة، اطلعوا لبرا. لو سمحتي. ما بصير تفوتوا هيك بدون اذن، عيب عليكم. معلش. ما بتدقوا الباب ولا شيء، شو بدكم هذا؟ لك رفيقنا التيسير. اطلعوا لبرا. دقينا دقينا جايبين الشباب. اطلعوا لبرا، بس يجي بتفوتوا، اطلعوا لبرا. بس يجي. لا تخليني اجيب الشرطة عليكم، اطلعوا لبرا. اطلع اطلع، يلا اطلعوا لبرا. لحظة لحظة لحظة. شو هيدا السؤال؟ اطلعوا لبرا. اطلعوا لبرا، اطلعوا لبرا، ما عندي ايدك. اطلعوا لبرا، اطلعوا لبرا، اطلعوا لبرا انت وياه، اطلعوا لبرا. ساوي لنا شاي وتعالي احسن من كل رح نجيب الشرطة عليكم، اطلعوا لبرا، رجاء اطلعوا يا لبرا. اختي ما بدها شرطة، نحن رفقات. مين انتو؟ مين انتو؟ دقي له تفضلي. ما بدي دق له، بس يجي بتفوتوا بتنبروا، اطلعوا لبرا، يلا اطلعوا لبرا. يا اختي قوم اطلع لبرا، قوم اطلع، قوم اطلع لبرا، لا تخليني بالعالم عليكم. ليه؟ قوم اطلع لبرا. حد كثير هي. قوم ان شاء الله. لك قوم اطلع لبرا. لك شو هذا يعني؟ لك المكتب. قوم اي المكتب؟ رايحين رايحين. لك العمى شو هذا اللي بالزون؟ ما عاد في ضمير. قوم اطلع لبرا بسرعة يلا. العمى ما عم يعرفوا ما زعلوا الشباب، زعلوا الشباب. ما عاد في هم ان شاء الله. شو هذا؟ شو هذا؟ يا ويلي يا استاذ، اجوا اثنين ما بعرف مين هن، لك شلون عملوا؟ يا ويلي يا استاذ، والله مو انا يا اول يوم، من اول يوم وخس يا يا حبيبي. استاذ والله العظيم مو انا. انا ما نبهت عليك. والله ما بعرف، ليك ولا هو. اهلا بالحبيبي، اهلا اهلا. ان شاء الله بخير. شو لك هون؟ شو مين هو فيها جاي معه فيها حطوا لك من هون بعد. اكل؟ تلزقينا بنحن عملنا فيها. لك وهي بتحلف على القرآن؟ بتحلف على القرآن؟ لا يعني انا بعرفه وحياة الله كذاب. محمي، انا بعرفه محمي، محمي عن الفول، ما بياكل فول هو. وحياة الله جايب فيه هذا الأكل، ما بعرف من وين اجوا على لك يا عيني بفز بدله من الفول، انا بعرف. والله انا ما معك تحسس من الفول. ما بيحلف. بحلف بالقرآن، بحلف بالقرآن انه مو انت. لا ما بحلف، نسأل حدا. إيه، أكلت مين ولا؟ تسأل؟ مين نسأل تسأل؟ نسأل هون. لا تعصب الله يهديك، طول بالك شوي. نعرف شو اللي صار، خلي روحك غنية. تاكلي لك لقمة؟ لا ما.